أوقفت مصالح المنطقة الأمنية بالمدينة العتيقة بمراكش 71 شخصًا متلبسًا بأفعال إجرامية، منها السرقة بالخطف، والسرقة بالنشل، وسرقة دراجة نارية، كما ضبطت شخصًا متلبسًا بنقل اللحوم في ظروف تنعدم فيها شروط الصحة. وأوضحت مصادر مطلعة بأن مصالح الأمن بهذه المنطقة أوقفت في سياق العمل الأمني الذي تقوم به على مستوى جميع نقاط نفوذ المنطقة شخصًا ألحق خسارة مادية ب10 سيارات و12 شخصًا من أجل الإرشاد السياحي غير المرخص، ومجموعة من المتسولين منهم قاصرون. وعلى مستوى السير الطرقي تم تسجيل 148 مخالفة مرورية وحالتين للنقل السري. وأضافت المصادر ذاتها أن عناصر الشرطة بالدائرة 19 للأمن أوقفت أمس الجمعة مروجا لمخدر الشيرة متلبسا بحيازة كمية من هذا المخدر معدة للترويج، وتم وضعه رهن تدبير الحراسة النظرية بأمر من وكيل الملك بابتدائية مراكش من أجل استكمال البحث والتحقيق.